اليوم جيت نبارطاجي معكم واحد الحلوة تاع العيد بزاف بنينه، تذوب في الفم، طرية هايلة. سلام، معكم فايزه، واليوم راح نديرو des mini tartelettes بال confiture بزاف بنان وسهلين وتمتم توجدوهم، وعلى بالي كامل راح يعجبوكم. فيهم المارغرين وفيهم البيض والسكر والفارينه، ومن بعد نعمروهم بال confiture ونرابو فوقهم la pâte ونعاودو نحطوهم يتحمروا من الفوق. حلوة بنينه وبزاف شابه. اروحوا تشوفوا معايا كيفاش نديروها. هنايا في récipient درت 250 غرام مارغرين، زدت لهم كاس sucre glace وقعدت نخلط فيهم، خلطوهم حتى يولوا une pommade. خدموهم مليح هادوك السكر glace والمارغرين تاعكم مليح مليح حتى يذوبوا. كيما تقدري تخدمي السكر تاعك والمارغرين تخدميهم بال batteur، يجوك ساهلين خير ويتخدموا لك مليح. هكذا خلطتهم مليح حتى دابوا ولاو comme une pommade، ومن بعد زدت لهم البيض. انايا درت هنايا حبه بيض complet وزوج صفار بيض، ومن بعد زدت لهم شوية la vanille. كيما تقدري ديري لهم zeste de citron، انا درتهم بيزوج، درت شوية la vanille شوية zeste de citron، تجيك هايلة بالقارص. وتقعدوا تخلطوا toujours في تخدموا la pâte تاعكم. تقدري toujours تخدميها بال batteur كيما قلت لك. هكذا تخلطي تخلطي مليح، ومن بعد زدت لها نص كاس تاع الزيت، وتدخلوا مليح هذاك الزيت في المارغرين والسكر ديالكم. وهنا كيما راكم تشوفوا راهو يتخلط لي facilement parce que لازم تكون الزبدة تاعكم طرية. هنا زدت نص كاس تاع المايزينا وخلطت كيف كيف، خلطت شوية، ومن بعد نبدا نزيد الفارينه تاعي. بداو ديروا في الفرينة تاعكم غير بالعقل هكذا باش la pâte تاعكم ما تجيكمش ناشفة. انا هنايا درت زوج كيسان تاع الفرينة وزدت لهم مغرف صغيرة تاع la levure نواره، وتخلطوه هكذا باش العجينة تاعكم ما تجيكمش ناشفة. هنايا زدت الكاس الثالث، تقعدوا غير تزيدوا بالعقل، تزيدوا في الفرينة وتخلطوا هكذا حتى تلمكم الفرينة. هنايا normalement جاوني واحد 3 كيسان ونص. وهنايا la pâte تاعي حطيتها في فريجيدير، ريحت لي واحد نص ساعة ومن بعدها بديت نخدم فيها. انا هنا درت في هاد les moules كيما راكم تشوفوا، تقدروا ديروا les moules اللي حبيتو اللي عندكم في الدار. هنايا درت la pâte تاعي في les moules، سقمتها مليح، نحيت هادوك الطرف اللي زايدين، ومن بعد ثقبتها بالفرشيطه وحطيتها طابت لي نص طياب في ال four. هنايا كي طابت لي خرجتها، عمرتها بال confiture، ومن بعد رابيت عليها العجينة اللي كنت déjà حطيتها في congélateur. حطوها في congélateur باش تجمد لكم، ما تزيدوا لها ni فرينه ni والو. وهنايا غير خرجتهم من ال four، رشيت عليهم السكر، ومن بعد زدت لهم شوية pistache من الفوق. وشوفوا لي les mini tartelettes ديالنا كيفاش جاو بزاف شابين وبزاف بنان. اكو تعرفوا la pâte sablée تجي بزاف بنينه وبزاف طريين يتفتتوا. d'ailleurs كي تكونوا تخدموا فيهم ولا تنحوهم من les moules، روحوا معاهم غير بالعقل parce que تكسروا لي la plupart تاعهم تكسروا لي. وما تنساوش في ال four كيما انا هنايا، انا تحمروا لي بزيادة mais بصح جاوني بزاف بنان. شوفوا هنايا كي قسمت معاكم وحده راهي تتفتت وحدها. كانت هذه الوصفة الاولى تاعنا تاع العيد. ان شاء الله ربي يقدرني وبارطاجي معكم d'autres recettes. نقول لكم اذا عجبتكم الوصفة بارطاجيوها وديروا j'aime.